طبعا زينة داخلة على الكلب، طبعا زينة ما جاتش معانا. لا طب ما انت كده بتشغليه عمره كده مع التاني. بس بس يا باب بس خلاص كده مش هيحن لك اهو خلاص. شفتي بقى عشان انت رفعتي عليه البتاع المفروض ما ترفعيش عليه حاجه. ايه هينط عليك كده؟ اشخطي فيه كده، اشخطي فيه. لا انت كده عبيطه، كده عبيطه. خش يا عمر انت بس بقى خلاص. لا مش هتكلم وانا هسيبه يعضك. يلا لا خش. لا يعني هخليه يلا عشان نتحرك نتوكله على الله. شاطر يا عمر. اشغله يلا بابا فوق. طب ما يلا يجري يا ماما، ما يجيش بره عني. مش مهم هيجي. تعال سوا ياخد. يلا اطلع فوق، يلا اطلع فوق. الله ايه ده الولد ده بيروض اسوم. بس ما تقمشي. امشي هو اصلا واقف خايف. خد تعالى. ايه ده؟ يلا بقى خلاص هو كده عرفك اهو. حل بقى. بس زينة ابعدي يا زينة عشان ما تدخلش. ابعدي عشان اخوكي اصلا خايف لوحده. ابعدي. تعالى خد. فك بقى. خش يا بابا على الجنزير مره واحده يا بابا. ما الحركه اللي انت تعملها دي كده يعضك الكلب. طب بص الحته دي هعمل كده اهو. ممكن حد غير دخل على الكلب. بس خلاص تعالى. خد يلا بينا. يلا بس بس يلا بس ساكت. اشغله ولا واه.